الله الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. صدق رسوله النبي الكريم، أو كما قال عليه السلام. وقال الشاعر: رضينا قسمة الجبار فينا، رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفني عن قريب، فإن المال يفني عن قريب، وإن المال يبقى لا يزال. أيها الأساتذة والإخوة الأعزاء، إخواني الطلبة، أيها الحاضرون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام الخالد: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخاطب أمامكم حول الموضوع، وهي فضيلة العلم والعلماء. إن الله تعالى ذكر في الألق، وهو أول سورة نزلت على النبي عليه السلام، وقال فيها: وعلم الإنسان ما لم يعلم. أعطاه الله علم الأحكام والأشياء التي لا علم له قبل ذلك. أيها الإخوة، إن العلم لا بد للإنسان منه، لو لم يعلم العلم لما عرف ربه عز وجل، كما قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وفي مقام آخر: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. إن العلماء داخلون في المؤمنين، لكن الله ميز العلماء بأن لهم درجات التي ليست لعامة المسلمين. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء. وأيضا قال الله تعالى في ملائكته: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أعني الملائكة معدة الإسيان، لا يوجد فيهم، لكنهم كلفوا بالسجدة إلى آدم عليه السلام للعلم، كما قال تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال: أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها المستمعون الكرام، لم يطالب الإنسان على أي شيء بزيادة في الدنيا، بل صير زيادة الدنيا سبب الغفلة عن الآخرة وعن الله، كما قال تعالى: ألهاكم التكاثر. وأيضا: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لكنما هذا طالب الإنسان بأن يسأل من الله بزيادة العلم، وقال: قل رب زدني علما. أيها الحاضرون الكرام، العلم علمان: العلم الأول علم الدين، وهو المقصود من العلوم، وعليه نجاة الإنسان في الدنيا والآخرة والفوز في الدنيا. والعلم الثاني علم الأبدان، وهو الطب، وهو أيضا ذو منافع، لكنه أدنى درجة من العلم الدين، لأن في العلم الأديان مصلحة للروح، وفي الطب مصلحة للروح، والروح أعلى من البدن. أيها الإخوان، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم ليستغفر له من في السماء والأرض حتى الهيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وفي رواية: كفضلي على أدناكم، وإن العلماء ورثة الأنبياء. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. أيها الحاضرون الكرام، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا وارتفاع العلم، أنما يكون بموت العلماء
يموت العلماء حيث يموت علمهم معهم. وجاء في حديث آخر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه، ولكن من العباد بقبض العلم بقبض العلماء. والمراد بقبض العلم هو موت العلماء وذهاب الفضلاء والفقهاء. فإن واجب الأمة نحو العلماء أن تشكر جهودهم وتؤدي إليهم من حقوقهم، وأن تعرف لهم قدرهم واحترامهم. وختاما أسأل الله تعالى أن يرزقنا علما نافعا ينتفع به، ويلحقنا بالعلماء الربانيين، إنه جواد كريم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين، والسلام عليكم.